سعدون قالوا له بعت سيارتك. والله بعت سيارتي صحيح. بعتها؟ والله بعت سيارتي صحيح. ليش؟ بعتها، ما عندي امكانية بان اصرف على الموكب. ايه؟ طحت بيها وبعتها، بعتها ب 20 ورقة. هسه الناس تتمنى صنعت سيارة وجمع فلوس. والله بعتها، وهذا ابني اقوم عدا كذب. بعت سيارتي حتى بحيث اصرف للموكب، لان ما عندي انا، لا عندي راتب، لا جماعتي مثلا يشتغلون، لا عندنا عطاله بطاله. ايه؟ نصنع حماميل الولد يشتغلون بالعشار حماميل. ايه؟ فما عندهم الولد يعني امكانية. زين شنو اللي موازيك ليش هيك؟ احب الحسين، انا اتجنن بحب الحسين. حطينا على الراية ما شاء الله. والله اتجنن بحب الحسين. وتقدم من كل قلبك. اقدم من كل قلبي. فرحان. اي نعم، انا صار لي يومين ما نايم هسه. صار لك يومين ما نايم؟ والله صار لي يومين ما نايم، وما طاب بيتي، صار دشداش على يومين هاي ما نازحها. وباقي؟ وباقي مستمر. ما راجع. ماكو، مستمر، ما اتراجع، من نام تخلص المشاية. واصعد بموكب الكربله ويا موكب ريحانات المصطفى. يعني هم اصعد وياهم. من البصرة تروح تخدم كربلة؟ نعم والله العظيم اخدم بموكب ريحانات المصطفى، اشتغل قهوة هناك انا. شنو اللي يصير؟ اي شنو شلون شوش؟ هذا حسين؟ هذا حسين؟ حسين هذا. شنو علاقتك بالحسين؟ حسين علاقتي كلش قوية بالحسين. اي انا اتجنن بحب الحسين، نعم. اتجنن بحب الحسين. هنيئا لنا بذيك خدام يخدمون ابا عبد الله الحسين. مشي مشي مو بس بشر، قاصد الك كل شيء. مشي مشي. هاي العلاقة الصادقة بحب ابا عبد الله الحسين.